Fawaz!
Yeah.
مش كويس. الضرب الاول واحد راجل ضرب طيب فواز والله استنى انت بتعبط جامد فواز انا عارفه ان بول على ضغط بول على شط مش بتاخد اي صايد كيلو ميه ايدك بس كده حط ايدك تحت انسى فواز بقى مالك ايه البنج ما تفكرش فيها هنزل على الارض بسرعه ولا بعد احسن من كده هتجيبه ده حط الثلج على ظهره بعد اذنك سيبوه سيبوه على ضغط لا لا اللي انت في بوز ضربه بس استنى استنى اضرب الكوع لبس كام انت فواز Yeah!
يلا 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 يلا